150 جنيه بتاعته. ده كريستال عصفور، ده حلق وخاتم واسوره وكوليه. ده بلاتين، جوكم بلاتين 350. ده بقى بلاتين، ده ولا كارت ازرق. لا ده تحفه، ده تحفه بجد. ده عامل كام؟ 350. اكنك لابسه الماظ اصلا. وده برضه بلاتين بس ب 250 جنيه. ده عامل 350. وده ب 250 جنيه برضه بلاتين. ده ب 250 بلاتين. على فكره الحاجه التصوير والله ظالمها بجد. البيس ب 60 جنيه. طب استنى كمل بس. ده بصوا على فكره شكلهم حلو قوي. اللي هو الرفيع ده الحاجات دي الاشكال دي كلها دي كده ب 60 جنيه اي شكل منهم اهو لحد هنا. والكبير ده ب 120 جنيه. ده ب 120. اللي فيه الماس ده ب 150. اللي كله شغل الماس ده 150. بصوا ده عامل 150. 20 برضه. ده 120 اهو. ده كله هاند ميد. ده الشغل ده كله هاند ميد. دي توك بقى، دي توك الماس. دي توك بتاعت الحزمه مش توك شعر. دي عامله كام؟ حاجات ب 30، حاجات ب 35، حاجات ب 20، كل حاجه لها سعر على حسب المقاس. طيب بتبدا من 30 من 20 لغايه 35. لغايه 35. ده كريستال عصفور برضه ما بيشتغلش في الشعب. ده شغل نضيف، وطبعا كريستال عصفور غني عن التعريف. عندك حلقان بلاتيني. دي حلقان العرايس. دي عامله كام؟ الحلقان دي عامله كام؟ من 100 جنيه. ده بلاتين. البلاتين ده عامل من اول 100 جنيه لحد كام؟ 150 جنيه. اغلى واحد فيهم 150 جنيه. تمام. ودول نفس السعر برضو؟ ده 150 جنيه اللي انا بقول لك عليه ده بلاتين. ده اللي جنبك ده 150 بلاتين بس عشان ده كبير. تمام كله. طب ودول اسعارهم كام؟ ده ب 120. دول بلاتين ب 120. اللي تحت على كارت اسود ده ب 50 جنيه كريستال عصفور. ده ب 50 جنيه بس. تمام. طيب والبروش؟ 50. اي بروش من دول عامل 50 جنيه. 50. الاساور عامله 50 جنيه. عندك برضه تيجان فوق. ده المش ده عامل كام؟ عامل 50. وفي منه كمان الذهبي اهو. ده عامل كام التاجات دي بقى؟ يعني الحاجات الكبيره قوي دي ب 350. هي الكبيره قوي. في حاجات ب 200، حاجات ب 150 على حسب الشغل اللي كده. تمام. اغلى حاجه فيهم 350. 350 ده جمله، ده سعر جمله. طب والقطاع يزيد عليه قد ايه؟ يعني احنا بنبيع مثلا 50 جنيه. هيزيد عليه 50 جنيه. طب والتاجات اللي هنا برضو نفس السعر؟ نفس الاسعار. حاجات ب 200، حاجات ب 150، حاجات ب 150 و200 و250 حسب حجمه. وعندك ده ريش تعاين برضه. حاجات دي بتاع الفساتين. دي بقى شغل الفساتين ده. ده عامل كام المتر؟ الطويل ب 100 والقصير ب 70. تمام. عندك الكتافات دي بتتحط على الفساتين. دي عامله كام؟ 70 جنيه. الاثنين ب 70 جنيه. والالماس زيها برضو؟ 80 جنيه. طيب بصوا بقيت اشكالهم اهي. كمان شكل العيون ده تبقى حلوه على الفساتين او على العبايات برضو. الناس بتحب تفصل العبايات. احنا فين؟ احنا عند العروسه عند ام زين. هما موجودين فين؟ تحت تقاطع الازهر اول شارع اهو ابو الحسن. ادي الارقام بتاع الواتس بتاعتهم اهي. الدخله ازاي بقى؟ بصي بتخشي الممر الضيق ده كده اهو اهو على العتبه. بصوا احنا كده على شارع العتبه اهو فوق الكوبري اهو. هما بقى اهو هما الممر دوت اهو. ده المحل ده كده جنبيه ممر ضيق. بصوا المحل اهو في الاول اهو عشان تبقوا واضحين. ادي الجامع اهو الميدان، وادي الجامع، وادي المحل ده جنبيه. بصوا المحل من بره كده اهو اهو جنبيه ممر ضيق اهو. تخشوا الممر تمشوا فيه كده للاخر اهو. هم موجودين. لايك بقى وشير، واللي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس يوصلكم كل الفيديوهاتنا.